يا خو يا خو، هاي تشو هاي تشو، الله يسترك، خبط لي تشو زوج خبطات لهنايا، اخبط خبط fort، زيد شو ال troisième، maman c'est bon. يا اخي تاعك هذه يا اخي. ما تحاولش تفهم شريك، ما تحاولش تفهم. يا اخو، لا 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 لا، راح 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 روح. انا عندك problème حبيبي؟ اخو عندك problème؟ اه ها؟ ما عنديش problème. تاعك السيارة؟ اه. ها؟ فاتحة من الداخل؟ اخو تقدر تعاوني نفتحها؟ ها؟ تقدر تعاوني نفتحها؟ نعاونك تفتحها؟ اه. كاين confirmé بلي ديالك طوموبيل. هم الداخل كاع كلش هو الداخل. وين راهم فاتح؟ هم الداخل كلش، غلقت عليها غلقت عليها. وين راهم معلقين؟ ها؟ اخو هم الداخل داخل. وراح تسيب في البادية؟ اه. ها؟ يعني سي عاوني نفتحها ولا واش راح دير؟ وراهم فاتحة وين حطيتهم؟ هم الداخل طاحوا لي الداخل، غلقت عليها. هذا من ما مشي يبانوا برك، هم في الوسط. واش شفت دخلها تشوف يا نحي نحي يدك نحي يدك نحي يدك نحي يدك. واش راح دير؟ واش راح تجي نكسرها، تجي تزيد بون نكسرها. واش راك ما تدخلش روحك يا اخو، ما تدخلش روحك. ما تدخلش روحك، ما تدخلش روحك. اخو الو. ها؟ ها؟ واش هكذا؟ معليش بلا عقل يا اخي. كيفاش بلا عقل؟ واش دخلك انت؟ هاي جا. عاوني عاوني. اخبط لي برك، اخبط لي، اخبط لي برك، اخبط في الباب، اخبط في الباب. لا لا هنا هنا، وين المفتاح؟ وين المفتاح؟ وين راني داير الحديده؟ اخبط اخبط. لا لا هكذاك اخبط. زيد زود. C'est bon c'est bon c'est bon، انا سمعت الصوت. ريح هكاك، ريح هكاك، ريح مع باز، ريح مع باز. اخبط fort، اخبط fort. افتح افتح. Caméra cachée، اقسم بالله. حنا نديرو une expérience sociale باش نشوفوا الناس كي يشوفوا الشر est-ce que ي intervenir ولا لا. حتى الحمد لله، كيما نقولوا راك intervenit ودرتها في ساعة خير، جريتني وزكيت لقيت بيك ضربتني. قول لي برك، وشنو الحاجة اللي خلاتك ت intervenir وتدخل روحك؟ Bien sûr، كي نشوف عفسه تاع سرقه لازم ت intervenir، حرام وكان ما ت intervenir. والضربه كي ضربتني؟ اسمح لي، اسمح لي. ربي يجازيك. حطيتك، اسمح لي. ربي يجازيك وربي يكثر مثالك خويا. شو هاي les caméras يا خو، حنا رانا نديرو une expérience، نشوفوا سما كي يكون واحد يسرق في كروسه، est-ce que الناس ي intervenir ولا لا، est-ce que يدخلوا روحهم. شغل ت intervenir، وشنو هي الحاجه؟ Déjà نسكن انا هنايا، secteur تاعي، ونشوف انسان بالك لو كان لقيت مفاتح معلقين، surtout l'Action، شوف remarqué قبل حاجه، remarqué تاع مفاتح ما كانش، نقول لك وين راهو، genre t'es paniqué، même انت genre ما تهضرش معايا من الداخل ولا قال كوارتر عندي من هذا الباب. يعطيك الصحة اخويا وربي يكثر مثالك ان شاء الله، ربي يجازيك. سامحني. ضربني. انت طلعت في التليفون واسمه تمسخر بيا انت، ما كنزيد تشحنني. لو كان شفت سراق تاع صح تضربه؟ تشوف سراق؟ مش ما نقولكش نضربه، نقدر نحكمه ونشدو كيما la police. دوكا كي lancé تها قال لك ولا راك حاكمه. ما انت كي شفتني اتصلت بالشرطه. Bien sûr. حاجة مليحه، حاجة مليحه، معليش، ربي يجازيك وربي يكرم، يعطيك الصحه. الله يخليكم.